ذا صوت حادي حرك القلب بالأشواق لما حدا ونادى المنادي بين أهل الهوى يا حسن ذاك النداء وبشر فؤادي باللقاء واللقاء مطلوب هذا الفؤاد بشر الله من بشر فؤاد المحب القاصد هو المراد حب غير عادي قد حفظته وصنته من جميع العداء ظاهر وبادي قط ما له مثل نوره يشعل أبدا في كل وادي خضت بالحب ذاوم شد في كل واد بشر الله من بشر فؤاد المحب القصد هو المراد بيض الأيادي قوم ربي حماهم من جميع الردى كنزي وزادي حبهم مرهم المجروح من كل داء ذولا سيادي ذولا سيادي صفوة القوم يا الله يلا ذولا سياد بشر الله من بشر فؤاد المحب القصد هو المراد عين الرشاد هم عيون الزمان ينبوع كل الندى لحضري وبادي قط ما شافت عيوني كما هم بدا معهم قيادي في السفينة معالي يحكمون القياد بشر الله من بشر فؤاد المحب القصد هو المراد رايح وغادي نحو أهل التقى والخير والاهتداء ذولا مرادي والمحب هو مع من حب يحشر غدا حفظوا ودادي ما كما هم وانا حافظ لهم ذا الوداد بشر الله من بشر فؤاد المحب القصد هو المراد رايح وغادي نحو أهل التقى والخير والاهتداء ذولا مرادي والمحب هو مع من حب يحشر غدا حفظوا ودادي ما كما هم وانا حافظ لهم ذا الوداد بشر الله من بشر فؤاد المحب القصد هو المراد آخر هادي صلي الله على الماء
بنور الهدى. من بهدمادي في معادي وفي دنيا يروح الفداء. سيد العبادي سيد العبادي خاتم الرسل والمختار بين العباد. بشر الله من بشر فؤاد المحب القصد هو المراد.